السلام عليكم في فيديو واحد اخر. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لي ميموار فلاش اللي كنقول لي ميموار فلاش روم، وعندنا لو ريجستر دو كونفيغوراسيون. دابا هنايا عندنا لي ميموار سيت ميموار دو. عندنا واحد الميموار هادي فيه 1400 1024 مو دو 14 بيت ستوكي. هنا في كنستوكيو لو بروغرام ديالنا. دابا انا كاع ملي كنبدا نكتب هاديك البروغرام راه كيتستوكا فاش في الروم، لان هاد الروم هادي راه كما قلت لكم راه ديجا هضرت على هاد الفيديو، ديجا هضرت على هاد لي تيب ديال الروم، وقلنا بان الروم راه ما كي واخا تقطع عليها لاليمونطاسيون راه كتبقى تحتفظ بهاديك لي دوني. كاتب فيها انا واحد البروغرام كيبقى ديما داك البروغرام تما. هنا اللي خصنا نعرفو هو واحد القضيه. راه ملي كندير انا واحد غاست، لا كندير واحد الريسيت ولا لو ميز سو طونسيون كان. الا حيت مثلا الا درت له واحد الريسيت، راه لو ميكرو كونترولور راه كيكومونس لاكزيكسيون ديال لو بروغرام على دغيس زيرو. هادشي ما عندنا به حتى شي علاقه، المهم باش غير بوغ لانفورماسيون. بغيتو نشرحو ولا شي حاجه غير كتبوا لي في الكومونتير وان شاء الله غادي نشرح. هنايا de plus lorsqu'il y a une interruption. واحد مثلا هو كيكون كيدير واحد l'instruction ديالو كيدير على خاطرو، كيجي هنا مثلا كنطلب منه شي حاجه اخرى، راه كيبدا بلادغيس 4. من لادغيس 4 هنا اللي دابا خصنا حنايا، هذا هو اللي مهم، هو الروجيستر ديال الكونفيغوراسيون. هذا الروجيستر ديال الكونفيغوراسيون هو فين فيه هاد الحاجه كامله. دابا هنايا قلنا هنايا pendant pendant la phase de la programmation de PIC, on programme aussi un registre de configuration. حيت دابا حنا ملي كنديرو لا بروغراماسيون ديالنا راه ما نساوش كيما مثلا غادي نشوفو دابا الفوق. لو بور عندنا واحد الطريس كنكونفيغورو واش سورتي واش اونطريات. راه حتى كاين واحد الروجيستر سميتو الروجيستر ديال الكونفيغوراسيون. هذا كيكون dans le mémoire EEPROM. Ce registre est de mots est un mot de 4 bits qui permet de choisir. شنو هما الدور ديالو؟ راه qui permet de choisir le type d'oscillateur pour l'horloge. حيت دابا l'horloge شنو هو؟ راه ماشي غير اجي وحط الغلوج اللي عجبك، راه حتى كديكلاري بيه انا راه بغيت واحد الغلوج في قدا وقدا شنو شحال كيدخل هاد الغلوج اللي غادي ندخل لك. ولا فاليدي او نو لو تايمر اللي كنقولوه هو الواتش دوغ. ولوتوريزاسيون او نو ديال لو طومبوريزاسيون ا لا ميز سو طونسيون. هاد لا ميز سو طونسيون راه ملي كتبدا دابا انت، راه ما كاينش حاجه كنسميها، ما كاينش شي حاجه سميتها بارفي. انا دابا في هاد اللحظه ديال تي زيرو كليكيت على البوطون. يعني كان عندي البوطون بحال ما هكا، كليكيت عليه. راه ماشي اين فوا كليكيت عليه غيطلع هو، غادي يمشي بحال ما هكا، وغادي يبدا من 5 د الفولت. لا، راه كيبقى يمشي يدير بحال ما هكا وعاد باش كيوصل لهاديك 5 د الفولت. يعني راه كيبقى ما كيمشيش مقاد نيشان. هو شنو كيقول لك دابا هاد الكونفيغوريتي كيبقى يتسنى واحد المده. هاد المده هادي حتى كتفوت المده هذيك هو كيولي كيكزيك عاد كيخدم. قلنا وعندنا l'interdit ou non ديال lecture des mémoires de programme ou données، هو اللي كنسميوها لا sécurité. ها رانا نشرحو دابا هنا. الا جينا حسبنا عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. يعني 14 ديال لي بيت. لي بيت شنو هما؟ غير باش مابقاش الدوغو ما بين لي بيت. ملي كنقولو ان بيت راه كيعطينا ان الامكانيه اننا نخزنو شحال، يا زيرو يا ان. ملي كنقولو دو بيت
يعني لا شحال كيعطينا الامكانيه نخزنو، كيعطينا الامكانيه نخزنو دو فالور. ملي كنقولو دو بيت، راه نتوما عارفين دو بيت، ها بيت كتكون بحال موقع، يا كنحط زيرو زيرو، يا كنحط زيرو ان، يا كنحط ان ان، يا كنحط ان زيرو. يعني شحال كيعطينا الامكانيه اننا على كل واحد كيدير بحال مثلا كيعطينا نخزنو شاب كاتخ فالور. زيدنا عاوتاني كل ما زدنا الا لاحظتوا دابا هادي شنو هي؟ هذه هي عبارة على شنو؟ هي عبارة على جوج أس جوج. هاد جوج هادي كتبين على هاد الجوج هادي. كيما هنايا هاد الجوج هادي راه هي واحد، هنا فوق منها واحد هي واحد بيت. يعني إلا جيت أنا قلت لك مثلا، إلا كان عندي إلا كان مثلا عندي أنا ياخر، عندي مثلا أنا أربعة ديال لي بيت، شنو غادي تقول لي؟ هي جوج أس أربعة. تقول لي جوج أس ربعة، اللي هي غادي تعطيك الانستركسيون ديال، يعني شحال من حالة يمكن لك تونجستري. هذه هي بوغ لانفورماسيون صافي. دابا هنا قلنا عندنا لو بيت، هاد لو بيت هذا اف اوسيلاتور ا و اف اوسيلاتور سيليكسيوني لو تيب ديال لورلوج، ولا كنقولوا ديال لو اوسيلاتور بوغ لورلوج. هنايا هما هادو دابا هذا شحال كيعطينا؟ هنا عندنا جوج، يعني يمكن لنا يحط لينا ديال 4 ديال لي فالور بوسيبل اللي هما هادو. هانتوما لاحظتوهم هنايا، هاد الطابلو هذا باش تفهموا: واحد جوج ثلاثة أربعة ديال الحالات اللي هي جوج أس جوج، حيت عندنا دو بيت. هنايا شوفوا معايا، هنا درت اف ديال لوسيلاتور ان، اف لوسيلاتور زيرو، وهنا لو تيب ديال لوسيلاتور اللي غندخل. هنايا يا كنقولو الا مشيت عطيت زيرو زيرو، يعني جيت لهنا وحطيت زيرو زيرو، غادي شنو غادي نمشي شنو كنقولو راه شوف، راه غادي ندخل لك واحد الكوارت. هاد الكوارت هذا ديال لو مود ديال مود ال بي لو باور، اللي هو كتوصل الفريكونس ديالو حتى ل 20 ميجا، حتى ل 200 كيلو هرتز. ولا دخلت له هنايا زيرو واحد، راه كنمشي هنا كنحط هنايا زيرو واحد. هاد زيرو واحد هادي كنقول له شوف، راه هنا غادي نحط لك نحط لك هنا واحد اكس تي ديال اللي هو الكوارتز، اللي كتوصل الفريكونس ديالو حتى لاش، حتى ل 4 ميجا هرتز. ولا حطيت له ان زيرو، راه كنقول له واحد هاي سوبر كوارتز اللي كتوصل الفريكونس ديالو حتى ل 20 ميجا هرتز. ولا جيت حطيت له واحد، راه كنقول له راه الار سي، راه غادي نخدم لك سيركوي ار سي جوسكي كتوصل لا فريكونس ديالو حتى ل 4. نظن هذا هو اللي باش تعرفوا هنايا، هذا هو لو ستوندار هو هاد الاكس تي، يعني كتجي كنحطو زيرو اللي كتوصل القيمه ديالو حتى ل 4. يعني هذا هو اللي كنخدمو بزاف. عندنا هنايا لو بيت واتش دوغ تايمر. هنايا لا فاليداسيون ديال هاد التايمر كنجيو كنقولو سي اللي الا لاحظتو هنايا البلاصه ديالو راه هي هادي. هنايا شنو عندنا؟ هاد البيت هذا، هاد البيت زيرو ان دو هو الثاني. كنجيو هنا كنشوف كنقول الا عطيناه واحد راه كيكون هو فاليدي. الا عطيناه زيرو راه كيكون ما انفاليديش. هنايا عندنا لو بيت دو باور تايم، هذا هو اللي قلنا. ما بقيتش عاقل هاد لابريفياسيون ديال هاد الكلمه هادي شنو هي. باور شي حاجه بحال موقع. المهم الا كان شي واحد عارف ولا شي حاجه يكتبها في الكومونتير باش لي زوطخ يفهموها. لا فاليداسيون ديال لوطومبيريزاسيون ا لا ميز دو سو طونسيون. ملي كنعطيه انا لا طونسيون هو راه كيتسنى. امتى كيتسنى؟ سي هنا قلنا سي الا كانت هاد لاكاز اللي هي هنا، هاي لاحظتوا هنايا راه هي هادي، هاد لاكاز هادي راه الا عطيناها واحد
كيكون لو ميكرو ديمار سو دو سويت. غير كان نعطيه انا غير كيشوف بحال مثلا دابا هنا في هاد لاكورب هادي اللي كنت رسمت لكم، راه غير كيوصل لهنا هو غير كان يلاه كنكليك انا هو كيخدم. يعني شوف شحال يبقى غنبقى مثلا نشوف شي اخطاء كيوقعوا في الميكرو كونترول. ولا عطيتو زيرو كنقول له ميكرو كونترول ولا لو بيك اطون واحد 72 ثانيه، ميلي يعني ميلي ثانيه على ما عاد خدم. هنايا كيبقاو لينا واحد هاد سي بي. هاد لو بيت سي بي هو ديال لو بروتيكسيون ديال لو ليكتور دو ميموار. هذا غالبا كي ديزاكتيفي ما كي اكتيفاش. دونك هنايا قلنا سي الا كان كيساوي 1 با دو بروتيكسيون، هذه هي غالبا اللي كنديرو 1. سي بي est égal à 0 لا بروتيكسيون هي اكتيف. هنايا مثلا نعطيو واحد ليكزومبل، و الفيديو الجاي ان شاء الله وغادي نشرحو. حاولوا تخدموه ما امكن، وحاولوا تحيدوا منكم العجز، ودابا خدموه. هنايا قلنا on désire configurer le registre. هنايا على حسب هاد لي دوني اللي بغيتو معنا. بغينا لوسيلاتور راه اباز ديال الكوارتز دو 4 ميغا هرتز. لو تايمر دو watchdog n'est pas autorisé، يعني n'est pas actif. وعندنا un attend de 72 ملي ثانية، 72 ملي سكوند. et souhaité de et le microcontrôleur n'est pas protégé en lecture. يعني دابا نمشيو دابا هذا تحاولوا امكان تعمروه، ونطلقوا الفيديو الجاي ان شاء الله.